السلام عليكم الشيرات، كي راكم؟ اليوم جينا نديرو les quiches خواتاتي، اقتصاديين بدون لحوم، غير بالشكشوكه وتدرتي واحد les quiches يجيو بنان. هنا راني نقلي بصله تاع العرق، ماذا بكم تاع العرق تكون شابه. هنا راني دايرة طوماطيس مقطعه حبه هكا غير فتيت فتيت هكا كيما هاك تشوفوا. عندي فلفله حمراء، حبه فلفله حمراء، وعندي واحد القنطه الحار وشوية زيتون خضر مقطع. هادو درتهم غادي غير هكا، ما نخليهمش هكا، غير نشحرهم كيما هاك الشيرات. ونديرهم شوية ملح parce que غادي نديرو فرماشات من بعد في l'appareil تاع الكيش، ما نملحوش، غير شوية درت الشيرات. هذا ما كانت غير شوية ملح ونشحرهم غير كيما هكا وصاي، وتجي واحد الحشو يجي بنين بنين. عفوا الشيرات، ما تامنوش عينيكم، جات واحد les quiches جاو شابين الشيرات. وهنا غادي ندير معكم العجينة. انا هاد العجينة نديرها اعوام واعوام، غادي نديرها هنايا العجينة تاع الكيش، ما تقلص الحجم تاعها ما والو. عندي 125 غرام، زوج مغارف دهان، ما عندها زوج مغارف دهان كبار، زوج مغارف شيرات تاع دهان، زبدة طرية بحاره المطبخ، حبه بيض صغيرة، واللي عندها حبه بيض كبيرة ديري ضربيها وديري غير نصها. انا هاد البيضة صغيرة الشيره درت حبه، بصح اللي تكون بيضة عندها حبه كبيرة ديري غير نص حبه بيض. انا هنا عندي حبه صغيرة الشيره، غير صغيرة. هاد العجينة شت اعوام واعوام نديرها. هنا ندير les épices تاع الدجاج الشيرات تاع الشاورما، تجي ديك البنه تاع العجينة تاع la quiche تجي شابه خواتاتي في ال goût. نتوما تقعد اذواق، تبغوا ديروها ما ديروهاش. عندي مغرف زيت، هذا ما كان الشيرات، مغرف تاع زيت، مغرف تاع زيت. وهنايا ندير شوية ملح ثاني، غير شوية ملح. ما تكثروش، ديروا حسابكم تاع الحش شوية درنا. وندير الفرماج. هنا راني وازنه 250، انا زدت مغرف كبيرة الشيره تاع فرينه. نتوما على حساب راكم فاهمين البيض، على حساب الدهان راكم فاهمين الشيرات. خلطتهم خواتاتي ندمجو، كي نخلطوا بيدينا الشيرات تخص ما تجيش العجينة، تجي ما تجيش ديك العجينة شابه مصابلي. هنا كيما رانا نقولوا راني صابلي في العجينة، راني صابلي فيها خواتاتي. هذه sablage، يعيطوا لها sablage، هذا c'est du sablage في تاع la pâtisserie وكاع يقولوا لها sablage شيرات. هنا دورتها خواتاتي، ها هي لا شيرات، درت لها زوج مغارف تاع الماء، زدت لها زوج مغارف تاع الماء، وعاوتاني عجنتها الشيرات. انا تما نعجلتني خواتاتي، نعجلتني في خرجتها واجدة بلا ما عجنتها. شوفوا الشيرات، زدت لها غير مغرف تاع فرينه خواتاتي، شتو ما كبر ما تلمسها بيديا ما والو، غير في هذيك ال hachoir وعجنتها. تجيني ساهله وتجيكم العجينة مرمله، تجيكم شابه كي تاكلوها. هنا جبت هادو les moules عندي، نتوما اي moule عندكم، درت غير بيديا ما حليت ما جاوني ساهلين. وغادي نديرهم كيما هاك في les moules، نديرهم في ال congélateur، نديرهم واحد ربع ساعة كي يجمدوا لكم، كي تشوفوهم يبسوا خرجوهم. ثقبتهم بالفرشيطه الشيرات، ها هما ثقبتهم كاع بالفرشيطه ودرتهم في ال congélateur. ومن بعد جبدتهم عاد درت لهم l'appareil تاع les quiches. هنا l'appareil تاع quiche راكم عارفين، درت كاس حليب، نص كاس زيت، وفرماج هذيك وحده ديرو شيف، دربتهم في الغراف. ايوا وهذه هي l'appareil تاع les quiches خواتاتي اللي غادي ندير بها، نخدم بها بديل كريمة السائلة. اللي ما عندهاش كريمة السائلة، اللي عندك كريمة سائله ديري كاس تاع كريمة السائلة حبيبتي، وديري الفرماج وحده الشيف حبيبتي. حنا منين انا déjà قلت لكم la crème fraîche مانيش كاع نطيح en panne. هذه نديرها، عندي حبه بيض درتها انا مع هذا الخليط، وانتم لو خلطوها انا غير نسيت باش نخلطها normalement مع هذيك la crème fraîche كاع نخلطها عاد باش نزيدها. ايوا قلت تخلطوا الشيرات، درتها كاع خلط. وهذه هي l'appareil تاع les quiches غير بحبه بيض، درنا وحده في العجينة وحده اقتصاديين الشيرات. هاد les quiches اقتصاديين في رمضان، صاي فرغت جبتهم من ال congélateur، فرغت فيهم l'appareil تاع les quiches. هما لا طابونه، شوفوا جو ما شوفوا الحجم تاعهم يقعدوا هما يجوا يذوبوا في الفم. صدقوني شريو ديك الحشو تاع الكي تاع ديك التشكشوكه، جات بنينه بنينه صدقوني، غادي تاكلوا وتترشقوا كما قال هذاك الشيف التيك توك. شوفوا خواتاتي صدقوني يجوا يذوبوا في الفم، والله لا شابين بنان. ديروهم وجربوهم، اكيد اكيد البنه على ضمانتي، والله غير جربوهم. شي هذا رمضان ولا صايمه ديرهم. ونقول لكم طلعوا لي هذا الفيديو، ما تنسوش les j'aime وال partage الى عجبكم الفيديو خواتاتي. ونقول لكم مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله. شيرات تهلوا غير في les j'aime وال partage، نوري لكم باللي ما تقلصتش الحجم تاعها، صدقوني يجوا شابين. غير ديروهم هذا رمضان، خلوا وصفه عندكم. شيرات مع السلامة.